طيب احنا هنبتدي هسه الاوتوكاد بتاعنا. احنا كده فتحنا البرنامج بتاع الاوتوكاد. تدخل هنا على نيو، تختار اكاد ايزو، تمام، اوبن. دي اول خطوة. فا اول حاجة هنعملها في الكوماند تحت نكتب limits، نفس السبيلنج ده، انتر. اول كورنر قال لك عايز اول ليفت كورنر اول، تكتب له 0,0، انتر. الهاي كورنر اللي هي 420,297، انتر. زوم زد عشان تعمل زوم. قال لك اختار اول ولا سنتر دايناميك، حاجات دي كلها، فاحنا هنختار اول. كده عمل لي زوم اول. فدي يا دوب اول خطوة، وان شاء الله هنواصل على السلسلة دي بتاعت الاوتوكاد، ونواصل على كده.